الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وبعد. أخي المستمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم إلى حلقة جديدة من برنامجكم لهذا أسلموا. في عمان العاصمة الأردنية ولد واصف الراعي لأبوين كاثوليكيين أشربا طفلهما حب النصرانية والالتزام بطقوسها، وألحقاه في المرحلتين الابتدائية والمتوسطة في مدرسة تيرا سانت التبشيرية الأمريكية، التي تهتم بحصص التثقيف الديني، ويعمق أساتذتها بأساليبهم الجذابة انتماء واصف وزملائه إلى النصرانية. مرارا عرض أستاذ التربية الدينية النصرانية صورا على البروجيكتور للمسيح وأمه، وكذلك عرض صور من يسمونهم القديسين، فكان واصف يستمتع مع زملائه بهذه العروض الجذابة. لكن الحال لم يكن كذلك حين عرض عليهم الأستاذ ذات مرة صورة رجل طاعن في السن، طويل شعر الرأس، عظيم اللحية، يجلس على السحاب. سألهم عن صاحب هذه الصورة، كل الإجابات توقعها واصف إلا إجابة واحدة يشيب لها شعر الرأس، فقد قال لهم الأستاذ ببرود: إنها صورة الله، تعالى الله عن الشبيه والشريك والمثيل علوا كبيرا. يقول واصف: كانت مفاجأة مذهلة بالنسبة لي، لأنه لم يسبق لي أن سمعت أن لله صورة متداولة بين يدي خلقه. لقد كانت لحظة فارقة انضافت إلى أسئلة كثيرة جالت في ذهن الفتى المتقد ذكاء. ف10 سنوات من الحشو للمقررات الدينية في المدرسة كانت حصيلتها عند واصف ما يقوله: الدين أسرار، وكأن الدين أنزل بلغة إلهية لا يكاد يعرفها غير الله ونوابه المزعومين في الأرض، أي رجال الدين الذين يفسرونها بما تهوى أنفسهم. حين يتجرأ أستاذ أو قس على حوار واصف وزملائه في الأمور الدينية، فإنه يفرض ما شاء من المقدمات ويعتبرها بديهية ينبغي التسليم لها، وإن أصيب الدماغ بالشلل لمجافاتها العقل والمنطق. فقد سأل واصف القسيس يوما: لماذا نحتاج في الحصول على المغفرة إلى إله يتجسد على الأرض ثم يصلب ويقتل نيابة عنا وهو بريء؟ ألا يقدر الله أن يغفر لنا بكلمة واحدة منه؟ فأجابه القس بذكر ما يعتبره مسلمة بديهية لا مناص عنها. قال: لا غفران للخطيئة إلا بمقابل، ودم المسيح المسفوك على الصليب هو المقابل. وعبثا حاول واصف أن يستفهمه عن دليل هذه المسلمة الخاطئة التي تبنى عليها النصرانية برمتها. من قال هذا؟ هل هو صحيح عقلا؟ هل الله يحتاج إلى مقابل حتى يمنحنا الغفران؟ وأما الإسلام فقد أرضع واصف من والديه كراهيته، ثم أشرب وغذي ما تبقى من حقد عليه في مدرسته التبشيرية، مشفوعة بقصص مختلقة وتلفيقات محبوكة وأحيانا غير محبوكة. يقول: لم أسأل نفسي دليلا على أن الإسلام يستحق كل ذلك الجفاء أو العداء مني أو من غيري، فعاديت دينا لا أعرف عنه شيئا غير ما علمني إياه من امتلأت قلوبهم بالحقد على الإسلام جهلا وتجنيا وتقليدا أعمى. لم يكن واصف شابا متدينا بالمعنى الحقيقي للكلمة، رغم تردده بين الفينة والأخرى على الكنيسة ومحاولته المتكررة تطبيق ما يقوله القس أو الأستاذ عن أخلاق المسيحية، وأنها دين العفو والتسامح وحسن المعاملة. لقد سمع كثيرا منهم قول المسيح بحسب إنجيل متى: أقول لكم لا تقاوموا الشر، بل من لطمك على خدك الأيمن فحول له الآخر أيضا، ومن أراد أن يخاصمك ويأخذ ثوبك فاترك له الرداء أيضا، ومن سخرك ميلا واحدا فاذهب معه 2، أحبوا أعداءكم، باركوا لاعنيكم، أحسنوا إلى مبغضيكم. لكن يقول واصف: إذا جد الجد فمن يطيق أن يدير خده الأيسر لمن لطمه على خده الأيمن؟
ومن يفرط في شيء يملكه لمن يأخذه منه سرقة أو عنوة وقهرا، ومن يحب أعداءه ويبارك لاعنيه، ومن من النصارى اليوم يطبق هذه التعاليم في واقع حياته. وحقا ما قال، فإن مثل هذه القيم غارقة في عالم الخيال، وتؤسس لمجتمع يسوده الظلم والإفساد والخنوع والرضا بالضيم. وقع خلاف بين والد واصف وإدارة المدرسة، فاضطر لنقله منها إلى مدرسة خاصة تمتاز بسمعة طيبة، مدارس الأقصى، وهو قرار سيضع واصف جنبا إلى جنب مع المسلمين الذين يكرههم، وقد أوصاه أبوه فرارا من المشاكل ألا يخوض معهم في أي مجادلات عقدية. حصة التربية الإسلامية الأسبوعية ليست إجبارية على واصف النصراني ويستطيع التغيب عنها، لكن مظهر الأستاذ محمد هليل ينبئ عن مخبر جليل. جاذبيته دعت واصف للمداومة على حصة التربية الإسلامية ومشاركة زملائه المسلمين في حفظ آيات القرآن وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، بل تفوق عليهم، فكان الأول على فصله في جميع المواد وأيضا في مادة التربية الإسلامية. شارك واصف في فرقة المدرسة الكشفية، وحضر مع زملائه المسلمين العديد من الندوات والمحاضرات والمخيمات الكشفية، فرآهم يصلون ويصومون، وشاركهم الصيام يوما، كما لاحظهم وهم يتحدثون عن الدين ويسألون ويجابون، ليس عندهم في الدين أسرار ولا خصوصيات. يقول: بدا لي وقتئذ أن الإسلام دين عقل ومنطق وقوة وعزة وواقعية، ومع القوة والعزة تجد الحلم والرحمة. ما فهمه واصف من الإسلام خلال سنتين كان كافيا لتفنيد الصورة المغلوطة التي حشوها في رأسه عن الإسلام والمسلمين. كيف يصفون الرسول عليه الصلاة والسلام بظلم غير المسلمين، وهو الذي يقول: من ظلم معاهدا أو انتقصه حقه أو كلفه فوق طاقته أو أخذ منه شيئا بغير طيب نفس فأنا حجيجه يوم القيامة، صلى الله عليه وسلم. ولقد دهش واصف لموقف الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه من اليهودي لما رآه يستعطي الناس ويسألهم، فقال لخازن بيت المال: والله ما أنصفناه إن أكلنا شبيبته ثم نخذله عند الهرم، إنما الصدقات للفقراء والمساكين، والفقراء هم المسلمون، وهذا من المساكين من أهل الكتاب، ووضع عنه الجزية وعن ضربائه. سنتان من الدراسة مع المسلمين علمت واصف الكثير عن الإسلام، وانزاحت فيها معظم الأباطيل التي طوقته طويلا، لكن الأهم فيها أنه حاز أسس التفكير السليم. فماذا كانت النتيجة؟ يقول: أن لعقلي بعد المؤهلات الجديدة أن يقتنع بالمسيحية وما فيها من الطلاسم والأسرار والتثليث وابن الله وأم الله والاعتراف للخور أي القسيس، والاعتراف للخور بالذنوب وبلع الخبز المغموس بالخمر، وأشياء كثيرة يسمو العقل عن تلقيها بالقبول، إلا أن يكون حبيس غشاوات التعصب والتقليد الأعمى الموروث. بدأت فكرة الدخول في الإسلام تراود واصف، لكنه جبن عن هذا القرار الذي يصادم تعصبه للنصرانية ويفتح عليه أبواب الخوف على ما يأتي. فاعتناق الإسلام كما يقول واصف يعني التخلي عن مبادئ ومعتقدات ونمط حياة ألفها إلى معتقدات جديدة وحياة لم يألفها. هذا يحتاج إلى حكمة وشجاعة، لكنه أيضا لا يقدر على البقاء في النصرانية، وقد استبان له بطلانها، فهرب من الصراع بين عقله وتعصبه إلى الإلحاد، فقرر أن يكون ملحدا، لكن هيهات، فسرعان ما تراجع فعاد إلى الإيمان بالله بعد أن استبان لعقله ضرورة اليقين بوجود الله وببعض صفاته التي تدل عليها إحكام صنعته في خلقه. لقد آمن واصف بالعديد من صفات الله تعالى: الخالق، العليم، الحكيم، القدير، وقرر البحث عنها في أسفار كتب الأديان الثلاثة: اليهودية،
النصرانية الإسلام، فلم يجد بغيته إلا في الإسلام. وقد دفع الله إلى يديه كتاب عقيدة المسلم للشيخ محمد الغزالي رحمه الله، فقد عرف منه أن الإسلام يؤكد أن الله واحد في ذاته، وواحد في صفاته، وواحد في أفعاله، لا تشبه ذاته الذوات، ولا صفاته الصفات، ولا أفعاله الأفعال. وجدت، والكلام لواصف، وجدت في هذا التنزيه لله ضالة المنشودة، وعرفت أن الإسلام يقول في الله ما يقبله كل عاقل. وقد كان ما نقله الشيخ محمد الغزالي عن عقيدة المسلم مطابقا لما توصلت إليه باستقصاءات العقلية الطويلة. جزمت بذلك أن الإسلام هو الدين الصحيح الوحيد الذي يصدق عقلي أنه من عند الله عز وجل. خوف واصف على المستقبل وتوقعه لعذاباته وما سيصيبه من العنة والأذى جعله يتلكأ في الدخول إلى الإسلام، فقد رأى أن يخرج من قلقه إلى فكرة غريبة، وهي أن يجمع بين الإسلام والنصرانية في آن واحد، وأن يدع من النصرانية ما يتعارض مع الإسلام من عقائد. واستمر في قراءته في الإنجيل، واسترعى انتباهه نص يحذر فيه المسيح بحسب إنجيل متى من مدعي النبوة، ويعطي علامة واضحة للتمييز بينهم وبين الأنبياء الصادقين، فآثارهم في الأرض ونتاجهم بين البشر هو المقياس والمعيار. يقول إنجيل متى بأن المسيح قال: احترزوا من الأنبياء الكذبة الذين يأتونكم بثياب الحملان، أي مدعي النبوة، ولكنهم من داخل ذئاب خاطفة، من ثمارهم تعرفونهم، هل يجتنون من الشوك عنبا أو من الحسك تينا؟ هكذا كل شجرة جيدة تصنع أثمارا جيدة، وأما الثمرة الرديئة فتصنع ثمارا رديئة. لا تقدر شجرة جيدة أن تصنع أثمارا رديئة، ولا شجرة رديئة أن تصنع أثمارا جيدة. حين طابق بين هذا النص والإسلام يقول: وجدت في تلك العبارات دليلا قاطعا على أن الإسلام رسالة سماوية، وأن محمد بن عبد الله رسول لله حقا وصدقا. فإن عبارة من ثمارهم تعرفونهم لتمييز الكاذب من الصادق من الأنبياء. استعرضت الإسلام فوجدت فيه من المزايا ما لم أجده في غيره، ومع تلك الميزات لم يكن في وسعي إلا أن أقول إن الإسلام ثمرة صالحة وثمرة جيدة لا تقدر أن تعطيها إلا شجرة صالحة. فقلت: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. في حصة مادة الكيمياء نطق واصف الراعي بالشهادتين، وذلك في عام 1966 ميلادي، حين كان عمره 20 سنة، وانتقل للعمل في الرياض في عام 1970 ميلادي، وفيها تزوج وأنجب، وفيها توفي رحمه الله في حادث سير في هذا العام 2012 ميلادي. رحم الله أبا حمزة، وجمعنا به في جنات ونهر عند مليك مقتدر، وإلى لقاء يتجدد بإذن الله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.